لولا حتى ثواني كل يوم والتاني يزيد هواك. انت جيت في الدنيا حبيب عشاني، ياللي فيك احلامي، هعيش معاك ايامي مهما كان. من يوم ما هواك سابني وراح وانا مستنيك ترجع لي، ولا كنت في بعدك يوم مرتاح ولا حتى اليوم بيعدي. من يوم ما هواك سابني وراح وانا مستنيك ترجع لي، ولا كنت في بعدك يوم مرتاح ولا حتى اليوم بيعدي. لولا حتى ثواني كل يوم والتاني يزيد هواك. لما رحت وغبت بقيت وحداني، في حاجة كده ناقصاني، ما انت بالنسبة لي كل الحياة. نفسي اشوفك واخدك بين احضاني، ارجع لي يا غالي، يلا نرجع تاني وننسى اللي راح. بعدك يوم مرتاح ولا حتى اليوم بيعدي. من يوم ما هواك سابني وراح وانا مستنيك ترجع لي، ولا كنت بعدك يوم مرتاح ولا حتى اليوم بيعدي. لولا حتى ثواني ابو حميد. ابو حميد الله ينور. احنا كنا بره. عامل ايه؟ ازيك يا احمد؟ عامل ايه؟ ازيك يا احمد؟ اتفضل اتفضل. زي ما انتم شفتوا معانا المطرب الشاب صاحب الاداء المتميز اللي احنا شفناه من شويه، احمد زكريا. ازيك يا احمد؟ منورنا. نورك. عجبني قوي ادائك كده وتفاعلك مع الاغنيه بتاعتك، وبتمثل كل حته فيها. والله الحمد لله يعني كويس، يعني بنحاول بقى. احمد زكريا. طب ابو حميد كده عايزين نعرف في البدايه هو مين احمد زكريا، يعني الناس برضو اللي عايزه تعرف المطرب الشاب الصاعد اللي جاي ان شاء الله الفتره اللي جايه ده هو مين؟ الله يخليك يا احمد. والله هو الحمد لله انا بادئ الموضوع من 12 سنه. طبعا كان في حاجات قبل كده، احلام وطموحات وتجارب كتير جدا. بدات المجال بقى من الاول كموديل، وغير حلم الغنى طبعا من الطفوله من وانا صغير في المدرسه. والحمد لله ان هي يعني بتتحقق حاجه بعد حاجه كده، بس طبعا ايه كل حاجه في وقتها، يعني مش مستعجل. بس يعني انت قلت ان انا خلاص بقى هنزل الناس بسنجل وهغني للناس كلها. هنزل الناس بسنجل دي كان يعني طبعا قبل كل حاجه طبعا باذن الله. كان الموضوع بدأ معايا من قبل الثوره كده في 2009. نزلت بسنجل اسمها فاكرني اسيبك اللي انا غنيتها من شويه. والحمد لله يعني نزلت عملت استحسان للناس، الناس حبتها ونزلت على الاف ام. بس طبعا كان موضوع الكليبات كان طبعا صعب ان هي كانتاج شخصي. وبتقابل طبعا الموضوع ده بيقابل كل المطربين. طب ليه انتاج شخصي؟ ليه مثلا ما ساعدش ان انت تبقى مع شركه منتجه ليك؟ الموضوع ده الموضوع ده بصي انا هقول لك على حاجه حلوه. لازم احط رجلي على رجلي علشان الحاجه الحلوه دي. لا هو فعلا بجد الموضوع ده خد مني رقات.
لان انا اوريدي كنت بمضي شركه كبيره جدا، شركه انتاج لا داعي لذكر اسمها. و يعني خد مني كبير جدا بقى، وقت كبير. يعني للاسف ان انا قعدت فتره 5 سنين رهن قعد احتكار، وما رضيتش ان انا يعني اعمل اي حاجه بصراحه، اللي هو يعني فضلت يعني طبعا مكتئب. قلت بقى خلاص بدل عقد الاحتكار ده وان انا واقف في مكاني حاجه من الحاجتين، انتج لنفسي. حاجه من الحاجتين، يا اما اقدم تنازلات، يا اما تاني حاجه ان انا يعني ابقى ادفع شرط جزائي، وده طبعا لا ده ولا ده هيليق بيا كشخصيتي وكذا. اهم حاجه انت صوتك حلو وانت موافق. يا ترى نغني ايه بقى؟ انا موافق اسمها؟ انا موافق. يلا بينا اغني لكم لايف كده. يلا بينا. معاك المايك اهو. اوكي. أنا موافق لو هو ده اللي هيرضيكي، هبعد ولا هفكر فيكي، مش هو ده اللي انتي عايزاه. وأنا موافق وكوني كده قد كلامك، وأنا عارف اللي هيجرالك، هتقولي أنا مش عارفة أنساه. ما أنا ياما قلت وحذرتك على عندك، ما ينفعنيش، ولو طلبت إننا نبعد انا هبعد وهعرف اعيش. ما انا ياما قلت وحذرتك على عندك، ما ينفعنيش، ولو طلبت اننا نبعد وانا هبعد وهعرف اعيش. وانا موافق. انا موافق بقى. لا احمد، انا عايزه اعرف مين مثلك الاعلى، عشان انت فكرتني كده بمغني مشهور كلنا بنحبه جدا، بس انت مين مثلك اعلى في الغنى؟ اكيد عمرو دياب. اكيد انا حسيتك عمرو دياب. ايش معنى؟ لا حسيني ليه بقى؟ ما هو في فرق ان انت تحب. انت متقمص شخصيه عمرو دياب ولا انت حاسس ان انت ممكن تكون بتقلد منه ولا هو؟ لا هقول لك على حاجه معلش تعقيبا على النقطه دي. عمرو دياب ده اسطوره ما ينفعش حد يقلدها. رقم واحد. رقم اتنين، اقلد ليه والاصل موجود. تاني حاجه، ممكن يكون لمست الحاجه انا بحبها عشان انا اتربيت على سماع الحاجه القيمه، لان عمرو دياب بيقدم فن قيم. بس عمرو دياب برضه ليه يعني نفس الاداء بتاعك كده، بيتحرك وبيتنطط وبيغني. لا ده ممكن يكون حبي ليه. لا ده في حاجه، لا معلش، عمرو دياب بيتقن ازاي يخلي اللي قدامه يتفاعل معاه، ومزجته هي اللي بتفرض عليه كده، وهو يعني الله اكبر عليه تشوفي تحبيه. انا ما اقدرش اقول غير كده، واحنا كلنا بنحبه. ويعني ده شرف ليا ان انا اكون من جمهوره الكبير، وان انا اكون يعني تلميذ من تلامذته. ده شرف ليا، وهو عارف كويس ان انا بحبه قد ايه، وان يعني كلنا طبعا بنحب الهضبه الفنان الكبير طبعا عمرو دياب. وطبعا روتانا اكيد، يعني هو طبعا مع شركه روتانا، فطبعا ده شرف لينا طبعا. عايز اعرف منك احمد، انت بتميل اكتر ليه بقى، للحزين ولا للعاطفي؟ عايز اعرف منك كده ايه الموضوع ماشي معاك ازاي؟ التفاؤليه. الايه؟ التفاؤليه زي اللي احنا سمعناها من شويه. لازم يكون واحد برضه يكون ايجابي، ويعني احنا بنحب الحياه بطبعنا، والمزيكا يعني حاجه يعني لغه العالم كلها. طب يلا قدام الناس. يلا قدام الناس. يلا بينا. فاضل شيء كتير علشان نوصل للي احنا بنحلم نوصل ليه. صدقني حبيبي خلاص هانت، وهعيش مع قلبك وهكون ليك.
احمد بصراحه يعني اللي مش عايز يتفاعل معاك انت هتخليه يتفاعل غصب عنه بالتفاعل اللي انت فيه. الله يخليكي. لا ما شاء الله عجبني الاداء بتاعك جدا. الاغاني رتمها سريع وفيها يعني حب وكده انت حابب الريتم ده وحابب الستايل ده من والله عشان هو اي حد بيسمعه بيكون عايز يكسر الدنيا، عايز يقوم يرقص، عايز يعني انا حاسه كلها اغاني صيف، ما ينفعش انها تتقال اغاني صيف يعني. لا بس انا عامل كل الالوان، يعني الحمد لله في البوم ان شاء الله انا عامل كل الالوان، بس طبعا يعني ميال اكتر ان انا يعني الناس تعرف عني ان انا بحب التفاؤل، وبحب ان الناس كلها تكون مبسوطه، يعني وان يبقى في يعني انطباع ان لازم نحب الحياه. تمام. معانا بقى حد من اصحابك بقى والناس قريبه منك جدا. أيوه. معانا الفنانه والمطربه الجميله شاذة. الو شاذة. اهلا وسهلا. الو ازيك يا شاذة، اخبارك ايه؟ ازيك انت، اخبارك ايه؟ وازيك يا فاطمه؟ ازيك يا شاذة؟ الحمد لله. شاذة معانا الصديق الحبيب احمد زكريا. ازيك يا زيكو؟ شاذة ازيك يا حبيبتي، اخبارك ايه؟ الحمد لله منورين بجد، انا مبسوطه قوي ان انا شايفاكم انتوا الثلاثه وانا بحبكم قوي، انتوا عارفين. احنا كمان بنحبك ونفسنا تبقي معانا قريب ان شاء الله يا شاذة. ان شاء الله باذن الله يا حبيبتي باذن الله. ايه رايك في صوت احمد يا شاذة، بس بعيد عن الصحوبيه بقى والصداقه؟ لا بصي اقول لك على حاجه، ده احمد شاطر قوي ومجتهد جدا بجد، بعيد عن الصداقه خالص يعني. انا بحب فيه ان هو عارفه صبور قوي، ان هو عايز يوصل للتارجت بتاعته وبيحاول بكل الطرق، فربنا يكرمه يا رب ويقدر يعمل حاجه من اللي هو عايزها يا رب، وكل الناس تبقى عارفه اسمه ان شاء الله قريب. ان شاء الله. في ناحيه الصداقه كده ايه الموضوع؟ يعني شقي مثلا دماغه ولا هو هادي كده زي على الهوا ولا مهايبر على طول ولا ايه الموضوع؟ لا هو عامل هادي. لا عامل هادي. لا عامل هادي يا احمد. ليه الفضايح يا شاذة بس كده؟ لا انتوا مش فاهمين احمد، والله لا بيضحكنا جدا. احمد بيقلد بقى كل الناس، خليه يقلد لكم اصلا كل مين اكتر شخصيه بيقلدها يا شاذة؟ طبعا هو بيقعد يقلدنا، كلنا بيقلدني وبيقلد محمد نور وكلنا، بس بيقلد عادل ادهم. بيقلد شاذة؟ مش طبيعيه. طب يلا شاذة بقى على الهوا دلوقتي وهي معانا. يلا على الهوا معانا يبقى الموضوع. يلا بسرعه. يرضيكي كده؟ لا ممكن امس يعني ممكن اعمل لكم كده حاجه سريعه كده عن مختصر عن ممثلين، بس احنا عايزين شاذة بس كده. عينيا حاضر. معانا التليفون مش تقفل على فكره. لا دلوقتي وهي سامعاكي. يا براميل القشطه النايحه، يا صفايح الزبده دي شاذة. دي شاذة حرام عليك. شاذة قبل ما نقفل معاكي التليفون، ايه الجديد بتاعك اللي انت محضري له؟ الجديد دلوقتي شغاله في الالبوم، كنت مستنيه بس الدنيا تهدى والحمد لله. يعني عايزه ابارك لكل المصريين على اول رئيس منتخب. تمام الحمد لله. فربنا يكرم يا رب بقى اليومين الجايين شغالين اهو في الالبوم، بس غالبا هيكون بعد رمضان ان شاء الله. شاذة ربنا يوفقك وان شاء الله نشوفك قريب معانا ان شاء الله يا حبايبي. تسلموا باذن الله. سنه وانتم طيبين ومنورين. شكرا جدا ليكي يا شاذة، وربنا معاك ان شاء الله الفتره اللي جايه من المطربات بجد اللي صوتها جميل جدا جدا. شكرا جدا لوجودك. ابو حميد كان وجودك النهارده معانا بجد اسعدنا كتير. انا اكتر. وربنا يوفقك ان شاء الله الفتره اللي جايه، ونتقابل اكيد لما تنزل البوم بقى ان شاء الله الفتره اللي جايه باذن الله. على خير جدا يا احمد، انا مبسوط بجد، وبشكر طبعا كل القائمين على البرنامج الجميل اللي انا بحبه واللي انا من اشد معجبين بيه. وطبعا بشكركم على الوقت الجميل ده. ميرسي. شكرا جدا. خلصت حلقتنا النهارده، استنونا بكره في نفس الميعاد، وباي باي. باي باي.